عايز أقول لِك على حاجة مهمة جدًا، بنيجي في الأزمات اللي زي كده، الأزمات الاقتصادية زي اللي إحنا عايشينها ونخسر كثيرًا، خسارتنا الكبيرة اللي بنخسرها كمسوقين، أصحاب أعمال، أيًا كان إيه وظيفتك اللي ليها علاقة بالإعلان والتسويق والبيع وخلافه، بتبقى غالبًا سببها مش الأزمة، غالبًا سببها سوء التصرف مننا خلال الأزمة، ليه؟ لإن إحنا مش فاهمين، الناس رد فعلها بيختلف إزاي، المسوقين وأصحاب الأعمال أيًا كان حجم الbusiness أيًا كان حجم العمل الكلام بينطبق عليهم، هتلاقيهم واحد من 3، واحد بيخاف ويقلق وما يبقاش عارف يتصرف إزاي، ممكن يوقّف إعلاناته، يوقّف تسويقه، يقلل نشاطاته ويستنى اللي هيحصل وده بيخسّره كثيرًا، ولو بيجيب نتيجة ممكن كان يجيب نتيجة أحسن بكتير جدًا لو كان فاهم هو بيعمل إيه، وده بتبقى مشكلته إنه مش فاهم هو بيعمل إيه، وواحد ييجي يقول لك لأ ما فيش مشكلة وما يبقاش عنده إحساس بالموضوع ويكمّل ويقول الموضوع هيتحل ويخسر كثيرًا، وبرضه لو بيجيب نتيجة في حالات قليلة برضه كان ممكن يجيب نتيجة أعلى من كده بكتير. يبقى عندنا هنا سؤال، فين المشكلة والحل إيه؟ المشكلة بتبقى إن إحنا مش فاهمين الأزمة عملت إيه. الأزمة الاقتصادية الfinancial crisis أثّرت على سلوك العميل الbuyer behavior وده بالتالي بيؤثّر على استراتيجيات التسويق، وده بيؤدّي إلى إن السوق ومكونات السوق ومكونات التسويق والإعلان تتغيّر، ولازم إحنا نبقى فاهمين كل حاجة في دول حكايتها إيه، ونتصرّف مع كل حاجة في دول إزاي، فنبقى فاهمين الأزمة الاقتصادية، عيننا عليها، نبقى عارفين الحكاية إيه، إيه الفرق ما بين الأزمة الاقتصادية والركود الاقتصادي؟ فين العلامة المميزة ما بينهم؟ فبحيث إن إحنا نعرف نتصرّف في الأزمة الاقتصادية ونتصرّف في الركود الاقتصادي. كتير مننا بيلجأوا لفكرة إن أنا أحرّك السعر، أقسّط، أقلّل، أزوّد، وده مش هنقول إنها استراتيجية خاطئة، ولكنها استراتيجية واحدة تتعامل مع مرحلة واحدة من مراحل رحلة العميل وسلوك العميل علشان يشتري. في تغيُّر حصل في سلوك العميل، فلازم نبقى فاهمين إيه هو سلوك العميل، رحلة العميل دي بنبنيها إزاي، حكايتها إيه، وإيه الاستراتيجيات اللي في الأوضاع الطبيعية تمشي مع كل مرحلة من مراحل رحلة العميل، وكمان في الأزمات إيه اللي بيتغيّر. وهنا نقول حاجة مهمة جدًا، إن أنت لمّا بتيجي تقول لأ أنا مش هاصرف وتقلق وتخاف وتقلل ميزانياتك، هو ده مش رد فعل تسويقي، هو ده رد فعل العميل في أول مرحلة من مراحل الأزمة، إن هو بيقلق ويخاف وما يبقاش عايز يصرف وما يبقاش عايز يشتري، فأنت كمان عميل، أنت عميل لإعلاناتك وعميل لنشاطاتك التسويقية، فأنت كمان بتتأثر، ونبدأ ندوّر على أسباب تبرر ده. ونسأل حوالينا على أسباب تبرر ده، ونخسر كثيرًا. تبقى المشكلة هنا إيه؟ تبقى المشكلة هنا إن إحنا مش فاهمين التأثير. الأزمات الاقتصادية عمومًا بتولِّد عندنا مجموعة من الأسئلة، أقلِّل ميزانيتي التسويقية والّا أعلّيها؟ أقلِّل ميزانيتي الإعلانية والّا أعلّيها؟ أوقّف التسويق والّا أكمّله؟ وبيبقى عندنا uncertainty بيبقى عندنا عدم. طَب أنا لمّا هاكمّل تسويق وهاصرف على الإعلان وهاصرف على التسويق، إيه اللي بيحصل؟ سواء كنت عايز تحرّك السوق وتكسب أكتر أو تستغل فرصة. كثيرًا جدًا بنسمع عن الناس في الأزمات تستغل الفرص والأزمات تصنع علامات تجارية وناس تكسب منها كتير جدًا. ده بيحصل إزاي؟ ده بيحصل إنهم بيبقوا فاهمين ال4 مكونات اللي إحنا بنتكلم عليهم. الأزمة الاقتصادية، سلوك العميل، استراتيجيات التسويق اللي تتناسب مع سلوك العميل والتغيُّر فيه دلوقتي، وكمان يبقى فاهم ده اتغيّر في التركيب التسويقي وتركيب السوق إزاي. تقليل الأسعار وتزويدها والتقسيط ده حل من عشرات الحلول، ده استراتيجية من استراتيجيات عديدة جدًا ممكن تبقى عارفها، تستخدمها وتطلع من الأزمة سليم. إحنا في الأساس بتبقى أكبر مشكلة عندنا في الحكاية دي، إن إحنا مش فاهمين ده، مش فاهمين رحلة العميل، مش فاهمين سلوك العميل جاي إزاي، مش فاهمين أصلًا العميل بيقتنع إزاي، إيه مكونات الإقناع اللي بيتكلم عليها، شخصية العميل، إيه السيكوغرافيا بتاعتها، إيه هو التخطيط النفسي بتاعها، وإزاي التغيُّر في الأزمة دي بيغيّر في المكونات دي، فيغيّر في طريقتنا واستراتيجياتنا، فيخلّينا ويتيح لنا فرصة الاستفادة من الأزمة،
أو إن إحنا نعدّي الأزمة بسلام، أيًا كانت إيه هي وجهة نظرك. كل الكلام ده بنشرحه بكورس أقل من 100 جنيه مصري، تقريبًا ما يكمّلش 5، $6. تقدر تشتريه أونلاين، تقدر تشتريه من خلال أي محفظة ذكية لو أنت في مصر، تقدر لو أنت برّه مصر المنصة بتسحب منّك الفلوس بعملتك المحلية، مش محتاج تبقى عامل حساب بالدولار. خلال ال3، 4 أيام اللي جايين الكورس بتاعنا هيبقى موجود متوفّر على المنصة بتاعتنا. من هنا لحد ما ينزل الكورس خلال ال3 أيام دول، هيبقى كمان في خصم زيادة على الفترة دي. أول ما ينزل هينزل سعره قليل جدًا. هتفهموا جوّه الكورس إحنا ليه عاملين كده، إحنا ليه منزّلين سعر حاجة جديدة، وكمان جواه خصم خاص للناس اللي هتاخد الكورس الصغير ده أو ورشة العمل الصغيرة دي لمّا ييجي يشتري أي حاجة من الحاجات اللي عندنا أو ييجي يشترك في أي كورس من الكورسات اللي عندنا. ما أعتقدش إن أنت هتلاقي قيمة أعلى من كده تفهّمك التسويق في الأزمات بالسعر ده. إحنا عاملين كده ليه؟ كمان ده هتفهمه جوّه الكورس إنها استراتيجية من استراتيجيات التسويق. فتعالَ نعرف إزاي تسوّق في الأزمات وأشوفك جوّه.